السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا هدباء، حأخذكم اليوم في جولة بين دهاليز المكتبة في محراب الكتب لعوالم شاسعة وبراحات ممتدة. يا أهلا وسهلا. في بداية فبراير صديقة عزيزة علي كتبت على صفحتها في الفيسبوك سؤال وقالت: متى اكتشفت أنك حي؟ حاجات كتيرة جالت في خاطري وقتها وما عرفت أرد. صادف إنه في نفس اليوم بدأت في قراءة رواية بتحمل نفس التساؤل ده بصيغة أدبية فلسفية أعمق، رواية فتاة البرتقال للكاتب النرويجي والفيلسوف جاستن جاردر. بدون الدخول في تفاصيل وبدون حرق للأحداث، رواية فتاة البرتقال رواية فلسفية بحتة تحكي في 3 أزمنة مختلفة، بتبدأ لنا بالزمن المستقبل على لسان الابن جورج، وهو بيكتشف وجود رسالة سابها له والده المتوفى قبل 11 عام. كل الرواية بتدور حول الرسالة دي. الزمن الثاني زمن الماضي، وهو زمن كتابة الرسالة. الزمن الثالث هو زمن ماضي الماضي، زمن قبل ولادة جورج. بيحكي لنا فيه الأب عن فتاة البرتقال، كيف ظهرت في حياته فتاة البرتقال، مين هي فتاة البرتقال، وليه سميناها أصلا فتاة البرتقال. هل لأنها بتلبس ملابس باللون البرتقالي، بتحمل سلة فيها برتقال؟ للأسئلة دي حنعرفها خلال صفحات الرواية. الرواية طابعها فلسفي، بتتكلم عن مغزى الحياة، دلالاتها، عن الكون والوجود والموت، عن الحب والشجاعة وسر المعرفة، وكمان بتتكلم عن الخوف والوهم اللي احنا بنشوفه قدامنا وبنتبعه وبنطارده، والقلق من انه احنا نخسر الوهم ده. بالنسبة لي الرواية كانت جدا جميلة لطيفة، لغتها سهلة ومختصرة. القصة في حد ذاتها ما جديدة ولا مبتكرة، بس طريقة احتوائها للأسئلة الوجودية الفلسفية كان جميل جدا. الرواية بتفتقد للسلاسة بين الشخصيات، فيها بعض الإسهاب الممل في التفاصيل. في عام 2009 تم اقتباس فيلم بيحمل نفس عنوان الرواية فتاة البرتقال. الرواية في وجهة نظري هي مناسبة جدا لدخول عالم الفلسفة وبشكل أبسط وأسلس من عالم صوفي الرواية الثانية للكاتب. وبالعودة لسؤال البداية: متى كانت مرتك الأولى التي أحسست فيها بوجودك؟ المرة الأولى التي أحسست بأنك حي. في الختام، في كل كتاب عالم كامل، وإلى أن نلتقي في عالم جديد، كونوا بخير وفي أمان الله.